صورنا نفسنا واحنا داخلين، فلازم نصور نفسنا واحنا طالعين. احمد. نعم باشا. نزلتوا الدرون؟ نعم. متوقع. عن قريب. الوطن راح يخليك تدفع ثمن كل اللي سويته بيه. اي وطن بيهم؟ 36 لو الوطن؟ أنا والوطن واحد. تتذكر من جيتك مرة هنا ايش قلت لي؟ اي. قلت لي الوطن محتاج ناس امثالك. وأنا لبيت نداء الوطن ومشيت بحكيك. ايه. وإن شاء الله أكون عند حسن ظنك. 36، انت تعرف ليش عايش لحد الان؟ لان انقذت بنتي في يوم من الايام، واليوم رديت الدين اللي علي. لذلك من اليوم دير بالك على نفسك ومن نقاط ضعفك من اللي حواليك. بابا، شنو هذا اللي سمعته هسه؟ بنتي، روحي لغرفتك وبعدين اشرح لك. بعدين اشرح لك؟ ايش تشرح لي؟ شو تقول؟ ايش تحكي؟ شنو اللي ممكن يبرر اللي سويته؟ انا سمعت كل شيء، سمعت مو مصدقة. انت ابويا؟ اني انت سبب بكل اللي يصير بالعراق، انت اللي تقتل الناس وتدمر حياتهم وترجع بنفس الوقت تخدعهم وتشتري دموعهم. انت اللي تتحكم بمصير 40 مليون عراقي، 40 مليون يا مجرم، عايشين ويعانون من ظلمك والفقر والموت والخوف والتهميش بسببك. انت كل واحد منهم خليته يفقد عزيز، وحتى ما انطيته مجال يبكي عليه. انا المن دا احارب؟ دا احارب نفسي، احارب نفسي. مستحيل، انا اكيد بكابوس، اكيد بكابوس اني. بنتي، سمعيني زين. ولا كلمة، ما أريد أسمع منك، ما أريد أسمع صوتك. أنا أكيد بحلم، أكيد بحلم وراح أصحى منه. جحيم، انت هسه بديت تدفع الثمن. من؟ من اقرب الناس الك. امشوا امشوا، طلعوا برا برا، وحسابكم بعدين. يلا برا. احنا راح ننتظر شوف شو راح تسوي. وخر. سبق وإن حذرتك، بس انت ما سمعتني من زمان. انت شنو ما تقول؟ انت شنو؟ انت الشيطان بعينه. لا.